ال victime ديالنا نهار اليوم عنده ما راه يستنى فيه مسكين. ندير يتحرك. هذا ماشي ما شمشوم نضاف هذا. Et comme d'habitude le stagiaire ديالنا زيكو ديما يغلط ويدير النظاف بلاصة الماء. قرا هذه واش فيها؟ قرا نظاف هذا، نظاف هذا في شعره. هو باين بلي هذا نظاف، كيف دير نظاف في شعره؟ وانت النظاف الناس يديروها في القرعة هذه. باين يا زكي، باين. كيفاش راه باين؟ انت كي تحط القرعة هكذا واش تشوفها؟ هكذا واش تشوفها؟ وشنو هذه؟ وشنو هذه؟ واش تشوف هذه القرعة؟ بسم الله الكو ديالك بدا تحمر. حبيبنا ما فهم والو واش راهو صار. مسح مسح. انت تهبط له الحواجب و ما تمسليش عينيا. وكيف حواجبه؟ ينحي له حواجبه بركة. واش بدا يتنحى. عندك صعيب السني هذا. نحاول بالزيرو معنا. كيف يا انا جاي؟ وانت تمسني. راني نتعلم حبيبي، ما تهضرش كاع معايا. وكيف ما نتعلمش في شعرك كيف ما نتعلم؟ لازم تنحى كاع بال zéro دوكا باش نديرو له. تنحى لي بال zéro يا خو. تنحى كاع بال zéro. راسي ما جيتش باش تنحى لي بال zéro. وتريح هكذايا. وكيف يا خو انت وشكون قال لك مسني؟ انا راني نتعلم، المعلم هو اللي قال لي نمسه. شعري يا خو. علاه وشنو شعرك وشنو؟ صوف صوف صوف. كيف الصوف يا خو؟ شعر هذا شريك يعاود ينوض. فهمت؟ شعري هذا ماشي اكسجين، شعر يعاود ينوض. تنحيه بالموس 15 يوم تريح في الدار كي المراة يعاود ينوض. كيف كي المراة يا خو؟ فهمت؟ انا ريح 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 ريح. كيف الريح درت لي لوقه في شعري؟ دوك نحيوها بال zéro ودير كاسكيطه ولا ربي يسهلك ريح. فنحي بال zéro. هذا هو الحل، نحي بال zéro. تريح هكذا، تريح هكذا تمرض la peau ديالك، تريح هكذا. بصح يا خو قبل ما كيف تسمى دوكا تلعب بريصان غاشي؟ انا stagiaire راني نتعلم حبيبي. stagiaire ما تسماش. هضر معاه، هضر معاه، راني stagiaire قال لي شمخ لك شعرك شمخت لك شعرك. تهدر وتزيد وتدير المشاكل، والله غير ربي يهديه. واللي قاتلهم ارقدوا تترجل على السيد، والله غير هادي حلوة. وانا تاني ما نكملوش مهبول باش تباصيني. خليه يريح هكذا déjà بدا يطير كاع. يريح هكذا حبيبي. لا لا ما كملش. شكون اللي حفلك شكون؟ هو حفف لي بصح اهدر. مسيت شعري هو ما دارليش. ما مسيتكش انايا. انت ما درتلكش النظاف انا في شعرك. لا درت لي النظاف. انا درت لك النظاف. درت لي النظاف. تستاهل. تستاهل هذه. تستاهل. نستاهل. هكذا راك حاب تستاهل. وكي ورا المشكل كي شعرك صوف هذا ماشي شعر. هذا صوف هذا ماشي شعر. شعري هذا ماشي شعر. هذا ماشي شعر صوف هذايا. ريح ريح نضربك بال zéro وتروح ريح. حتى انا ما نكملش. انا ثاني ما نمسكش، انا ثاني ما نمسكش شريكي، انا ثاني ما نمسكش ما تباصينيش ريح. تبقى غير تزيد تمسني. ريح هكذا تفرطس يطير حواجبك تتعمى ربي يسهل عليك، فهمت؟ اش معناتها ربي يسهل عليك؟ ربي يسهل يا شكون اللي حفلك؟ شكون اللي حفلك؟ شكون اللي حفلك؟ انا اللي حفلك ولا هو؟ انا اللي مسيت لك، ريح ياك انا مسيت لك شعرك، ريح ريح ياك انا مسيت لك شعرك بالنظاف. ليش هذا ما يمسنيش؟ ريح خلي راسك انا اللي درت لك النظاف. انت درت لي النظاف. تربح انا نكمل لك. Bien sûr كي تنحى حواجبك وتخليها قاسم النظاف. يا خو تمنيتك تنحي لي حواجبي. Bien sûr كي نحي لك حواجبك. كيف تنحي لي حواجبي؟ انا تجي تنحي شعري وحواجبي وعلاه؟ Parce que قاسم النظاف. راك حاب تعمي عينيك واقيل. والحل تاعها وين راه دوكا؟ الحل تاعها ما نحيش انا. الحل تاعها نحيها بالموس. نحيها بالموس complet وزيد نحي حواجبك بالموس. والله يا حبيبنا حلها غير تنحي شعرك وحواجبك، واش نقول لك؟ Un nouveau look. بصح ما نضمنلكش اذا تدخل للدار. هذا واش نقول لك انا تستاهل. انا نقول لك جوج كلمات تستاهل، هضر معايا، ما تهضرش كاع معايا، ما تهضرش كاع معايا. فهمتيني les problèmes مع الناس، ماشي واحد ماشي زوج. علاه ما تنحيهاش بصح نسقسيك. انا ما نحيش باش انت توري لي شعرك فين ندير له. نسقسيك هذا شعر؟ يشعر هذا. صوف هذا ما على بالكش. يا خو شعرك كيفاش تشوف فيه؟ اهبول انت تجيب شعرك لشعري. يا خو تمسخر بيا نتايا. كيفاش راني نتمسخر بيك؟ قلت لك تنحيها قلت لي ما نحيهاش. تروح هكذا ما كيفاش تولي؟ بلاكه هنا، بلاكه هنا، بلاكه هنا، بلاكه هنا، ربي يسهل عليك. اسامة كان توري لي بلاكه هنا بلاكه هنا، وشنو الحل كيف؟ وانا واش دخلني؟ انا واش دخلني؟ وانا واش دخلني فيك يطلق لك شعرك ما يطلقش شعرك، ياك راسك. انا راني نتعلم. ما تعلمش شعري محمد. وكي ما نتعلمش فيك في من نتعلم؟ شكون اللي بدالك؟ انت اللي بدالك؟ بالنظاره. ما مسيتكش انايا. ما مسيتنيش. ماشي انا اللي مسيتك. انت مسيتني بالنظاره. روح تشكي. اكو مشاهدين هو مسيتني بالنظاره. روح تشكي. كيف نروح نشكي؟ روح تشكي، انا مسيتك، عندك preuve عليا. انت مسيتني بالنظاره. انا تستاهل. ويا خو تكذبني في وجهي. تستاهل، ياك انا مسيتك، ياك انت انا اللي مسيتك، تستاهل. كيف non يا زيكو، انت راك تحوس على طريحه مسقمه. حبيت نشوف كوبا بال zéro، انا نحف لك بال zéro دوك. سلام ورحمة. شعري وش كش ما بقى. انا حاب نتعلم كوبا بال zéro نسيها فيك. صاي شعرك راح يروح، تروح بال zéro دوك. هذا واش نقول لك انايا، عجبني شعرك غرت منك. يا خويا انا ما ديرليش ننظف في شعري. والله غير مليح النظاف، ينقي لك la peau ديالك. درتها شحال من واحد وكيف؟ يستاهل شحال عندي اللي انا شوف قلت لكم اعطوني نحفف بال zéro لكاش واحد، ما حبيتوش تعطوني، او جا دوك نحيو له بال zéro. وما نتعلمش فيك. كيف اتعلم؟ علاش شكون انت؟ شكون انا؟ ما نعرفكش. انت وعلى شكون؟ انا راني نتعلم خدمتي هذه. انا حفاف. شوف انت شكون؟ مازالك هنا. انا قلت لك واش دير، نحي حواجبك بال lame وزيد شعرك وضربهم bronzage، تولي تبري تولي شباب، انت روجي تزيد طيح عليك. عندك الزهر يا زيكو، طحت مع واحد عاقل مسكين وخاطيه المشاكل، autrement تدي فيها السقله حتى تقول fixe. وعلى وجهي واقيل. وكيف وجهك؟ انت وانا كيف كيف؟ وانا واش عندي لك وجهك؟ تهضر مع الناس هكا، تهضر مع الناس هكا. سهل علي انا. كيف تهضر مع الناس هكا؟ خلاص ريح حبيبي. كيف ريح؟ وش راك حاب دير شعرك؟ يا وانا شعري جيت نقص له انا. نضف سحلك على عينيك وش يصرى لك؟ نضف وش دار عيني انا جيت لشعري. ودوك تتعمى. ودوك تتعمى. لو كان تعمى ما تنحيش حواجبك، ما تنحيش حواجبك. حواجبك ما تنحيهمش. ولو كانت تتعمى. انا نروح الحفه نحي لي. لو كانت تتعمى. تعمى فن تعمى، تحب نشكي بيك. تروح تشكي بيا؟ ما عندك حتى preuve عليا. كيف ما عنديش preuve؟ واش من preuve عندك؟ ربي سهل عليك نحيته وحدك، ما حففتش عندي، ما حففتش عندي، ربي سهل عليك. شاهد هضرتي وشاو يهضر، كفاية ربي سهل. شاهد في قبر الميت. حارش يا زيكو، والله ما تنضار. تما دوك انت ما دير لي والو، راح تخليني هكا. انا راني رايح نخليك هكذا، ما نتوشيكش كاع، وروح تشكي، روح ما تشكيش، ربي سهل عليك. انا كي جيت عندك لهنا كيفاش جيت؟ جيت عندي؟ كي جيت لهنا كي دخلت انا كيفاش كنت؟ كيفاش كنت؟ كنت normal. كنت normal. شفتني جاي بالنظاره. انت شفت كاش واحد يدخل normal يخرج normal. لا لا بال grisé. اي والله. كيف بال grisé هذه؟ ريح ريح. ما نرياش انت ابقى واقف. تمشي تحفاف انت. تعمن. تمشي تحفاف. تعمن. تروح تورنيصا ولا شوكش ما حد دير. قول والله. خلاص ريح. باش تحفف باش تحفف. كيف باش نحففك نحيت لي وكش ما بقى نحففك. يا ودي روح ريح روح. غادي روح. يا خو شوف معاه. غادي نضف في شعرك. بالله يحرق حواجبك والله تخرج عليك. شكون اللي يكمل لك انا ولا هو؟ انت معاه تقول لي شكون اللي يكمل لك انا ولا هو؟ يا وانت خاص غتزيد. شكون اللي يكمل لك بصح؟ ما تمسنيش انت. ها كمل لك، ها كمل لك، كمل، هاو يكمل لك، هاو يكمل لك. ما تعماش. تعمى ولا ما تعماش؟ انا شعري وياكل. انا نهضر لك على عينك انا دوكا شعرك يطير يعاود ينوض، يتريقل شعرك يعاود ينوض. كيف يتريقل يعاود ينوض؟ عيني شكون ينوضهم؟ على تما التعمى. اي والله. تتعمى ولا؟ تما normal انت ما تعمل الغاشي. وراه المشكل. كيف هو المشكل؟ انا انت ما نقدرش نعمل. كيف انت ما نقدرش نعمل. هذا كاع وصبرت يا حبيبنا، والله غير يعطيك الصحة. وانت يا زيكو toujours تلعب على ال moral وديما تقيسها، ومعانا واحد ما يسلك. صح قدامكم هاكو تشوفوا هاو ده اللي نضاف حالي عينيا.